هاي باقول يا طيازة، انتم على مود المراجل تشربون كريستال، مايك النشمرة بساحاتكم يصير زلزال، مايك المتشنقل على المايك سكران الدرعاوي، وعلى يمينه ابو صخر الدرعاوي كاتل الاحداث والجهال. هن من انطب على عشايركم يقولون جونا جيش الاحتلال، تتلزقون بدرعا على مود تسوون بروحكم شواديد اطفال. ايوه حق علي، اقول احنا معروفين نربون رجال، وانتم تلاميذ يمنا تقلبون اشبال. يا كلف السوري، تراني راسي واصل للسما وللسحاب، كلامك كله سراب وما وراه غير الخراب. مسوي بروحك ذيب واثرك بين الذباب، من كثر الغلط صار اسمك عنوان العقاب. جيت على عير تدق الابواب، رفعت راسك يوم رجعت راسك تحت الاتراب. يا كلف البورة، لا تسوي بروحك كبير، بأول موقف اختفيت. رفعت راسك يومين وبعدها انتهيت، كنت تتوعد وتعيد واخرتها نسيت. اختك صوتها عالي كثير بس بالفعل ما سويت، عجي خارق من اول مايكين انطفيت. كل يوم قصة جديدة ولا مرة وفيت. كلف السوري، تسوي بروحك فطحل ونادر، تراك عجي خارط مكانك بين الكنادر. يا كلف السوري، ترى مو كل من رفع مايك على القوافي قادر. لا نويت ذل عرضك وكلامي لا اختك صادر، احزم على كس اختك عرض العيب اسكندر. تراك طيزو من افعالك واضح الغدر، لا اسهر على اختك على ضوء الشمعة وعلى ضوء البدر، لا انيج خيتك وهذا النصيب والقدر. شيل ابن اخو بلعت العار.